نقرأ في زيارة أصحاب الإمام الحسين عليهم السلام: السلام عليكم يا أولياء الله وأحبائه، السلام عليكم يا أصفياء الله وأودائه، السلام عليكم يا أنصار دين الله. يتفضل الآن الشاعر أبو سارة معلة مسبوقا بالصلاة على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا. ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. إخواني المعزون، أخواتي المعزيات، عظم الله لكم الأجر في هذه الليالي الشريفة. مشاركتي هذه الليلة في حق بطل كربلاء وفارسها أبي الفضل العباس بن أمير المؤمنين، وإن شاء الله قصيدتين لن أطول بهما عليكم. الأولى مناجات، سميتها مناجات عاشق القمر. أقول فيها: ركبت غمار الحب يتبعني ظلي، ركبت غمار الحب يتبعني ظلي، أجدف والأشواق راعفة مثلي، أرتب ألفاظي وبي لهفة الندى، إذا ارتسمت في الأفق رائعة مثلي. وكنت أعتصر الشعر خمر نبوءة، حتى وضعوا كأس البلاغة في رحلي. أرى لغة الألحاظ محض ارتعاشة، إذا مر تهوى كالفراشة في الحقل. أحايين كان الليل دفتر صبوتي، حملت مناجاتي إلى همزة الوصل. ترأيت يا عباس في طور حيرتي، يقينا بأن النور أينع في عقلي. وإنك مذ أومأت لي واتخذتني نجيا، تتبعت انسكابك في الفضل. ظمئت ولي عيناك مدرار كوثر، وكفاك ما كفاك ما حرفة البذل. وما ريعان الجود في خاطر الندى، سوى لفتة من غصن أروع مخضل. عطوفا كحضن الأرض ينبع بالوفا ظليلا، كما الدفلى كشامخة النخل. أتيت على كف أمير مخضب، تكحل رمش الحسن يا روعة الكحل. وتحمل آمال الوجود بلا يد، وتحمل آمال الوجود بلا يد، بقلب بتحنان الإمامة مبتلي. تعاليت عن كل الجراح سوى التي بقلب حسين الوحي، حاشاك تستعلي. تعاليت عن كل الجراح سوى التي بقلب حسين الوحي، حاشاك تستعلي.
وإنك حين استضعف الحق فارس كعلي ومن يقف الغضنفر كالشبل. ستظمأ لا للماء للأمل الذي ترى تنا للأمل الذي تراءى ترانيما على شفة الطفل. عشقتك مذ أطلقت كفيك شاعرا عشقتك مذ أطلقت كفيك شاعرا غيورا على المعنى خفيفا بلا ظل. بحثت عن الفضل الذي شغل النهى فلم ألتمس فضلا كفضل أبي الفضل. أحسن الله إليكم. القصيدة الثانية تحت عنوان كفيل الخضر. أضحى ضريحك موئلا ودليلا أضحى ضريحك موئلا ودليلا جيلا على مر الزمان فجيلا. ولك الزمان بكل حين ينحني ولك الزمان بكل حين ينحني شرفا يقبل كعبة تقبيلا. وتعملقت من بين روضك قبة وتعملقت من بين روضك قبة للناظرين تجللت إكليلا. وعلوت صوتا للحياة مدويا قد أسكت الأصوات والتطبيلا. من ألف عام من ألف عام كربلاؤك ترتوي من ألف عام كربلاؤك ترتوي ويجيب قبرك سائلا وعليلا. ونطوف حولك رافعين تضرعا كفا يعانق كفك المفتولا. يا صاحب الكف المضرج بالدماء أنا عاشق أرنو إليك سبيلا. فعقلت روحي في هواك متيما وجعلت عشقك للفؤاد بديلا. ويجيء من أم البنين وليدها ما قل بأسا عن أبيه فتيلا. إذا كان مدخرا ليوم ينتخي سيف الإمامة مشرعا وسليلا. وتفر خيل المارقين وتفر خيل المارقين أن انبرى يطوي المنايا بادئا تقتيلا. إذ كان جيشا لو تراه بأسره أنصال عرضا في الغمار وطولا. قبض الوديعة في يد مبتورة ويد تؤبط صارما وسقيلا. ويد هوت فوق الرمال وخضبت غرر الجياد وأتبعته صهيلا. ويد أفاض النبل ماء سقائها ويد أفاض النبل ماء سقائها. ويد أعاد ذا العناد ذليلا. ولقد أراد الله أن دماءكم تبقى على رغم الزمان قنديلا ولقد أراد الله أن دماءكم تبقى على رغم الزمان قنديلا. عجبي لكفك مذهوت مقطوعة ما فارقت سيف الردى مسلولا. أحسن الله إليك. عجبي لكفك مذهوت مقطوعة ما فارقت سيف الردى مسلولا. عجبا لعينك والدماء تلفها باتت تحدق في الخيام طويلا.
أتراك قد قصرت في أن تفتدي نفسا بنفس كان ذاك جزيلا، لكن من كنت الكفيل بخدرها أمست بدار التافهين نزيلا، أمست بدار التافهين نزيلا. والسلام عليكم.